السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. رجعت لكم اليوم فيديو جديد. كما شفتوا بدات ريما تولي لعادتها القديمة وبديت نطول شوية بين الفيديوهات، والسبب هو بلا ما نكذب عليكم ال connexion ثم ال connexion ثم ال connexion. ما عنديش الويفي، نخدم بال 4G، نحط زوج فيديوهات ثلاثة في الشهر بح صاي ماتت عليها. نولي نبدا نتقشف ونطول بين الفيديوهات باش نحط لكم فيديو. على كل حال، هنايا كيما راكم تشوفوا بديت معاكم فيديو جديد، روتين جديد كالعادة، كيفاش فوت النهار من الالف الى الزد. هذا النهار كما شفتوا في العنوان النهار تاع حمله ذات منفعه عامة. من الاخر المكان مليح، la pression كانت، خويا كان جاب من عند جارنا واحد l'appareil تاع هذه كيما اللي يخدموا بها في lavage ويغسلوا بها الطوموبيلات وكاع. امالي استعملناها اشد استعمال، هي و tuyau تاع الماء والماء، vraiment حررناهم، ما خلينا حتى حاجة ما غسلناهاش. بديناها كي قال الواحد بالتمسخيره، جيب les des cendriers، جيب tapis، جيب tapis deuxième، جيبو couvertات، جيبو الطوموبيلات، وبدات الحالة تطور. ها جيب الطابيات تاع الدخلة. المهم vraiment فوتنا نص النهار هذاك وحنايا برا نحكو في الطابيات. كيما على بالكم اصلا الجو كان سخون في الحاسي مسعود، يعني ما كانش البرد، ما كانش، vraiment تخدمي عادي كلي راكي تخدمي في الصيف بالماء والشمس زرقاء، الشمس زرقاء جديدة هاد الشمس يعني، والشمس والسما زرقاء، و vraiment الجو شباب وغير تاع يعني غير تاع ال nettoyage. هنايا كيما راكم تشوفوا انس راه vraiment متحمس وشحال خفت على خاطرش ما خلاه يدور غير في وسط الماء. انا نخدم وهو يدور لي غير في وسط الماء ويجمع لي في وسطه. كيما راكم تشوفوا سرواله ولا يكثر قشه complet ولا يكثر، وما صبت ما ندير له خاطرش، قلت ça y est دوك يحكمها بمرضى ساعة سلامات سلامات quand même فاتت كيما نقولوا. وهنايا كيما راكم تشوفوا سيقنا الحوش كملنا، ومن بعد تفكرنا الطوموبيلات مع كنا راح نحكموا الطريق يعني باش نشوروا كاع، قلنا يعني c'est le moment باش نيطوايو. جبنا طوموبيلتنا بدينا فيها خلاص كملناها بالزربه. عاود قلت لعبد، قلت له جيب طوموبيلتك، قال لي زعما، قلت له مازال الحال، يلا نزيدو نجيبو الطوموبيل deuxième ونكملوها. قال واحد صوت نسيبتك صوتها على الصح. المهم ولينا جبنا الطوموبيل deuxième وكملنا اغسلناهم ودخلنا وصبنا. لولو اماني وجدت لنا واحد البونفور، الله الله الله، حار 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 وبنين بنين بنين، ما شاء الله كيما يحب الخاطر. المهم افطرنا، وهنايا كنا متوجهين عند صديقة لولو أماني، في نفس الوقت هي صديقة العائلة، يعني نعرفوا دار شيخة وكامل من بكري من بكري من بكري، كي كنا نسكنوا في الحاسي مسعود ملي نعقل على روحي يعني. المهم كما راكم تشوفوا بدلت الانس قشاه وتوجهنا في الطريق عند امينه اللي هي صاحبه قناة نورسين. المهم توجهنا لعندها، juste وصلنا جمعنا شخنا شوية، البز راهم يلعبوا راهم مدابزين على الالعاب، كل واحد يجبد على جهة. ومن بعد راحت امينه جابت لنا bien sûr طاولة القهوة. الله الله، هذا ما نعرفش شي يسموه هذاك اللي عنده اسم هذاك الكاطو فايده. المهم كاطو بالكراميل والشوكولا، البغرير، ال pain choco، الدنيا منوعة ومزوقة، هذه كاوكاو، هذا pâtisserie، هذا رافايل، ويعطيها الصحة ويكتر خيرها. المهم اتقهوينا وبقاو الأطفال يلعبوا، وأمينة راحت توجد لنا المدفون، normalement هكا يسموه مدفون ولا مردوم، واحد من الزوج فإذا هذا هو الاسم تاعه، اللي هو عبارة عن كي شفتها من الفوق. احنا الحقيقة ما نديروهش، احنا في تلمسان ما نديروهش، ولكن هي اصلها بالعباس. يبان لي هاد الوصفة يعني بالعباس، اللي هي من الفوق راكي تاكلي في سفة عادي مقدمة يعني مع الكراميل، مقدمة مع العسل كيما حطت لنا هي العسل الحر وكاع، mais. كي تضربي لداخل المغرف وتفوندي عندك طبقه تاع الطعام مسقيه بالدجاج والبصل المقلي وكاع شغل المرقه، ومن بعد مغطيه بالسفه من الفوق والمكسرات. و vraiment بنين بنين بنين، يعطيها الصحة. كملنا من عند امينه، و juste حداها كاين واحد السلسلة تاع الحوانت بزاف شابين، منهم هذا اللي اسمه الهضاب يبيع الفراش. ولينا رحنا ضربنا دوره يعني عندهم. كانت لولو اماني شرات عليه الطابيات تاع الكوزينة اللي راها توجد لكم باش تحط لكم ان شاء الله فيديو تاع تغيير المطبخ كيفاش يعني بدلته 180 درجه. vraiment ولات الكوزينة ما شاء الله. رجعنا للدار، وكما شفتوا دائما نقول لكم هي تبان الحالة ظلمه ودخلنا وهي عاد 6 تاع العشية. المهم دخلنا للدار ووجدتنا لولو اماني هاد la purée ب la sauce والدجاج، جات ما شاء الله. نتمنى انه الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم. ما تنساوش انكم تخليوا لي ارائكم في التعليقات. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.